تشير العديد من الدراسات بأن عشبة شاي الأرجانو تلعب دورًا لصحة الجهاز التنفسي، فتعمل في طرد البلغم وتقلل لزوجة المخاط، لأنها تعمل في تكسير وتفتيت البلغم والمخاط المتراكم في القصبات الهوائية، وتفتح المجاري التنفسية، بل تخفف السعال وتساعد على إرخاء عضلات الجهاز التنفسي والشعب الهوائية بشكل ملحوظ، ومضادًا للميكروبات والفيروسات، ومفيدة لمرضى الربو والمدخنين.